هلا متابعين. قصتنا اليوم تتكلم عن فتاة اسمها ليا بيكر اللي تم قتلها من قبل الجهات الأمنية والشرطة. خلونا بالبداية نتعرف على شخصية ليا بيكر من مواليد 1990 بأكتوبر، واللي كان عمرها وقت وفاتها 29 عام. ليا عاشت مع والديها روبرت بيكر ووالدتها تشيرتي بيكر. بداية حياتها وطفولتها قضتها بجورجيا، المنطقة اللي كانت تتواجد بيها منازل عمومتها وأخوتها وأكثر أقاربها. ليا كانت نشيطة جدا، كانت لاعبة جمباز، ووالدها أيضا علمها العزف على الجيتار، وكانت أيضا تحب الموسيقى، معروفة بحبها للموسيقى. بعدها انتقلت ليا مع عائلتها إلى مدينة جاكسونفيل بفلوريدا. قلنا إنه هي بداية حياتها كانت طفلة طبيعية، لكن عندما وصلت لي المرحلة الثانوية أهلها لاحظوا إنه تصرفاتها صارت غريبة، فقالوا أكو شي غلط، فشافوا إنه لي بحاجة لدكتور نفسي، وفعلا زاروا أكثر من طبيب وتشخص مرضها على إنه مرض الفصام المصحوب بجنون العظمة واضطراب ما بعد الصدمة. بهالفترة العصيبة على ليا والصعبة اتنقلت ما بين مصحة ثانية، وحالتها النفسية تأزمت أكثر مع استمرار المهدئات والأدوية. ليا كان عندها طفلة اسمها مارلي، فبحكم أنه هي مريضة عقليا وممكن ما تتحكم بتصرفاتها، السلطات أخذت بنتها وسقطت عنها الحضانة، وكان هالشي سبب أنه تتأزم نفسية ليا وتتدهور حالتها أكثر وأكثر. وحتى يتم الحفاظ على ليا وعلى سلامة الآخرين، بما أنه ليا مريضة عقليا وتصرفاتها مو مدروسة، وضعتها السلطات حسب القانون الأمريكي بمكان آمن، وهو عبارة عن منطقة تحتوي أكثر من منزل، يسكن داخل هالمنازل ناس حالتهم مثل حالة ليا، يعني مو مجانين، ولكن يعانون من اضطرابات عقلية شديدة إلى حد ما. ومن هالمكان تستطيع السلطات أنه تراقبهم وتقدم لهم المساعدة عندما يحتاجوها بكل سهولة، بما أنه مكانهم محدد ومعروف للسلطات. الحدث ماكو شي غريب، ليا شابة تعاني من مرض عقلي، وضعتها السلطات بمكان خاص للحالات المشابهة لحالتها، وأخذت السلطات ابنة ليا للحفاظ عليها. متفقين؟ زين، نجي ندخل بتفاصيل حادثة مقتل ليا. أحد الساكنين مع ليا بنفس المنزل، بس أحب أوضح أنه المكان اللي يضم الأشخاص اللي يعانون من اضطرابات عقلية هو عبارة عن منزل صغير يتشاركون به 4 أو 3 أشخاص مضطربين عقليا، يعني ليا ما كانت عايشة لوحدها. بيوم 23 آذار مارس 2020 اتصل أحد شركاء ليا بالسكن على الشرطة، وأخبرهم أنه ليا تهدد بأذية نفسها وطلب منهم المساعدة. عندما وصلت الشرطة، الضابط لاحظ أنه على وجه ليا أكو كدمات سودة، يعني آثار ضرب. شريك ليا أكد أنه هي ضربت حالها. ليا كانت بذيك الساعة تعاني من اضطراب عقلي وأوهام شديدة، لدرجة أنه هي اتهمت الضباط بأنهم قتلة ونشاراتهم كانت مزورة. بعدها اتصلت من على تليفونها على الشرطة، ومتهم الضباط أنه راح ياخذوها المكان غير معروف ويقتلوها. لكن الضباط تفهموا حالة ليا وتكلموا معاها بهدوء وبدون أي عنف، كلبشوا إيديها واخذوها للمستشفى حتى تتعالج من الكدمات وما تأذي حالها أو غيرها أكثر. خلونا نتفق أنه كل أفعال وردود الأفعال اللي تصدر من ليا ما ممكن أن تحاسب عليها، لأنه هي بالأول بالآخر كانت مريضة، وتصرفاتها هي أشياء لا إرادية بسبب المرض. ولا ليش تكون بمكان يتجمع داخل المرضى العقليين ومرضى الفصام ومراقبة من السلطات، لو أكثر من هذا ما عايشة مع طفلتها؟ وصلنا اليوم مقتل ليا، واللي كان يوم 11 إبريل 2020، يعني بعد أيام قليلة من الحادثة الأولى. لقت الشرطة اتصال من زميلة ليا بالمنزل، قالت إنه ليا كانت ترفض تاخذ أدويتها،
وسلوكها صار جدا عدواني وعنيف. راح أترك لكم تسجيل المكالمة. Jacksonville, and I do not know the area code. Is that a house or an apartment? It is a house. Is your roommate there now? All right. Is your roommate there? Yes. Anyone armed with any weapons, drugs, or alcohol? No. What's your last name? Your last name? And what's a good phone number for you? I don't know this phone number. All right, man. We'll get phone over there to you. I don't know this number. I said we'll get an officer over there to you, okay? Thank you. All right. بالبداية وصل ضابطين. الضابط اللي طرق باب منزل ليا كان امرأة، هي الضابط ميكلينج. يعني بمجرد ما أقول ميكلينج فهي الضابط اللي طرقت الباب وتأذت بسبب ليا. أما الضابط الثاني فكان اسمه نوبل. ميكلينج الضابط الأول ونوبل الضابط الثاني. مجرد ما طرقت الضابط ميكلينج الباب فتحته ليا، وكانت بإيدها سكينة كبيرة. فميكلينج وهي تحاول تدافع عن نفسها رفعت إيديها فجرحتها ليا. هالأثناء سحبت سلاحها ورجعت للخلف وطلبت من ليا إنه ترمي السكين. طبعا الموقف كله متصور، معروف إنه كل ضابط بأمريكا يكون بملابس كاميرا تستعمل عندما يكونون داخل مداهمة أو يطلعون للعمل حتى يصور كل شيء يتعرضوا له. بالبداية وصل ضابطين، ليا رمت السكين ونزلت على الأرض، لكن بعد ما أمرها الضابط إنه تقوم سحبت السكين وهاجمت على نوبل الضابط الثاني. فأطلقت الضابط ميكلينج رصاصتين ما أصابتها، مجرد التخويف. فتوقفت ليا، والضباط مستمرين يطلبون منها إنه ترمي السكين وتنزل على الأرض، لكن بسرعة تقدمت حتى تطعن الضابط نوبل. فتم إطلاق عدة رصاصات على ليا من سلاح الضابطين ميكلينج ونوبل. تم إصابتها ب4 رصاصات، واحدة استقرت بالصدر الأيسر والثانية استقرت بالصدر الأيمن، أما واحدة فاستقرت بالبطن، والرصاصة الأخيرة كانت بالساق. هنا ليا سقطت على الأرض لكن ما تركت السكين، والضباط الهسة خايفين يتقدمون. شوية شوية قدرت ليا تجلس مرة ثانية. بهالأثناء وصل دعم وتم إحضار ضابط كيناين حتى أعزكم الله الكلب يلهي ليا، ويتمكنون الضباط من سحب السكين ويقبضون عليها وينقلوها للمستشفى. لكن اللي صار كان جدا بشع. كلب الكيناي أمسك بساق ليا، ضغط عليها بأسنانه بشكل جدا قوي. هنا ليا تركت السكين وأخذوها من عندها الضباط، وكانت تحاول تتخلص من مسكة الكلب فضربت على رأسه. بهالأثناء ضابط الكيناين كان يصرخ على ليا بشكل جدا مرعب حتى تبطل تضرب الكلب، لكن مسكة الكلب لساق ليا جعلها تستمر بالضرب حتى تحاول تتخلص منه. بهالأثناء ضابط الكيناين رفس ليا على وجهها لدرجة أنه عظام فكها انكسرت، وعظام أخرى بوجهها أيضا تعرضت للكسر. بعد هالضربة ليا سقطت على الأرض وكانت شبه منتهية بعد كل هالرصاصات والضرب. بعدها تقدم ضابط وسحب ليا بالشارع، وكان الكلب ما زال يمسك بقدم ليا حتى بعد ما أخذوا السكين وأصبحت غير مسلحة. تصوير الفيديو أحد الضباط يصرخ إنه أمعائها خرجت من بطنها، لكن التصوير ما موضحت الكاميرا، فقط صوت الضابط وهو يتكلم. وهي على هذا الحال بعد 4 رصاصات، واحدة بالصدر الأيمن والثانية بالأيسر، وواحدة بالساق والأخرى بالبطن، وساقها اللي تأذت من شراسة كلب الكيناين. وكبلوا إيديها وجبروها
أنه تمشي لسيارة الإسعاف اللي كانت واقفة على بعد 20 متر من مكان ليا. بعدها تم نقل ليا للمستشفى، وحاولوا الأطباء أنه ينقذوها، لكن إصاباتها كانت جدا كبيرة فأدت إلى وفاتها. والدة ليا تشارتي بيكر وصلت للمستشفى بعد ما أخذوها فترة قليلة، لكن منعوها أنه تشوف جثة بنتها بسبب حالة ليا واللي تعرضت له من وحشية. والدتها بحسرة تقول أني قبلت بنتي تكون بهالمكان لاعتقادي أنه هو آمن، لكن ما توقعت أنه الشرطة راح يقتلون بنتي. بعدها تنفتح تحقيق بالحادث وتقييم تدريب الضباط اللي قتلوا ليا بحجة أنه هي هجمت عليهم، فأظهر التحقيق أنه تصرفهم كان مبرر. لكن المنطقة الموجودة بها ليا معروفة أنه هي للي يعانون من اضطرابات عقلية، وبالذات منزل ليا تم استدعاء الشرطة أكثر من مرة بسبب حالتها ونقلوها للمستشفى بنفسهم. فشلون الضباط ما مدربين يتعاملون مع موقف مثل حالة ليا؟ وإذا افترضنا أنه ليا كانت تشكل خطر، فممكن رصاصة واحدة بالساق تمنع حركتها إلى أن تترك السكين وتنقل للمستشفى، لكن 4 رصاصات وكلب الكيناين الشرس على مريضة عقليا شيء جدا كبير ورد فعل مبالغ به من قبل الشرطة. قضية ليا غريبة، ما ينعرف من المتهم ومن الضحية. بعض الناس أيدوا تصرف الشرطة وأنه لهم الحق بكل شيء قاموا به، والبعض الآخر يشوف أنه مو من حق الشرطة يستخدمون الأسلحة الفتاكة. بعد حادثة وفاة ليا شقيقها جاريد اللي كان متعلق بيها جدا لدرجة أنه ما تحمل خبر وفاتها، انتحر في 23 أكتوبر 2020، يعني بعد أشهر من وفاة ليا. والدة ليا ما زالت تطالب بحقوقها، واللي تعتبر أنه تم قتلها غدرا من قبل الشرطة.